السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم جيت لكم فيديو جديد، كيكة ديال الشكلاط كتجي زوينة بزاف. على بركة الله نبداو بالمقادير. عندي 4 البيضات وكاس ديال الحليب وكاس لاروب ديال الزيت وكاس ديال السكر سنيده، وعندي 2 ساشيات ديال الكاكاو و3 الخمارات وفانيا والدقيق على حسب الخليط. بسم الله كنبداو. كنديروا البيض والسنيده يطربوا مزيان مزيان. السنيده كنضيفوها على دفعات من الاحسن. ماشي مشكلة البنات لما كانش الطراب، ممكن تستعملوا الطراب اليدوي او كاس ديال الخلاط. صافي، وكنضيفوا كامل المكونات، كنضيفوا الزيت وكنطربوا مزيان. عرفتوا البنات الكيكه كتجي خفيفة الصراحة وكتجي زوينة. هنايا البنات راني ضفت الحليب، وهنا غنضيف الدقيق. تقريبا هزات ليا 3 الكيسان ديال الدقيق ما عامرينش، ودائما الدقيق كيبقى على حسب الخليط، واش الدقيق كيتشرب ولا لا، والبيض على حسب حجم البيض كذلك. كنضيفوا الكاكاو وكنغربلو، ضروري كيتغربلو النواشف، ضروري كاكاو والدقيق والخمارات ضروري كيتغربلو. هنا بنات حيدت الطراب الكهربائي وغنبقى مستعملة الطراب اليدوي، وكنخلط مزيان حتى كندخل ديك الكمية كاملة ديال الدقيق ويكون الخليط متجانس. والقوام غتشوفوا معايا القوام كيفاش كيكون. ملي تهزوا الخليط ديالكم ما يتقطعش، يهبط خيط واحد ما يتقطعش. تكتبوا 8 وقبل ما تساليو ما تغبرش، قبل ما تساليو منها يعني ما تهبطش. صافي، هنا ضفت الكمية الثانية، تنشوف الخليط القوام ديالو. انا البنات هنايا غادي نضيف الخمارات، وكنفضل الخمارات تضيفوهم حتى الاخير، حيت لا ضفتوهم من الاول كيتفاعلوا وما كيخليوكش تشوفي القوام ديال الخليط مزيان. هنايا حتى هما غربلتهم مزيان مزيان، وكنخلط ندخل ديك الخمارات في الخليط ديالي. هذا هو القوام المطلوب، كيهبط خط واحد ما تيتقطعش، باش تجيكم خفيفة وزوينه، وفي نفس الوقت ما كتكونش ثقيلة وما تكونش خفيفة بزاف. كاينين بزاف البنات كيعانيو مع الكيك انه كيدخلوه الفران كيهبط. هنا البنات ضروري معلقه ديال الخل كتخليه يجي خفيف وزوين. كيدخلوا الكيكه ديالهم الفران كتطلع مزيان مزيان، ملي تيجبدوها تتهبط. هذاك البنات كيكون السبب هو انه الخليط كيكون خفيف اكثر من القياس. صافي، هنا درتها في المول وغندخلها للفران اللي حتى دخلتها عاد شعلته وخليتها كطيب تقريبا ساعة الا ربع. هنا البنات شوفوا خرجت، شوفوا الارتفاع ديالها قداش تبارك الله. هنايا سقيتها، انا سقيتها بكاس ديال القهوة سريعة الذوبان. كتشدوا معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان وكديروها في كاس ديال الماء وكتسقيو بها، اولا سقيو باللي بغيتو، الحليب بالكاكاو اولا الماء بالكاكاو، الكاكاو الحلو طبعا، وكتسقيو باش ما بغيتو اللي كان عندكم كتسقيو به. ممكن غير كاس ديال الحليب، مهم تسقيوها. وهنا كندير لهاد صوص الشوكولا اللي كنصايبو غير في الدار. اللي بغات الطريقة البنات تقولها ليا، راه كيجي بنين بنين بزاف وساهل، وفي 2 دقائق كيوجد، ما يحتاج لا طياب لا حتى شي حاجة، كيجي ساهل بزاف. لهكا les crêpes ولا البانكيك ولا الكيك تزينو به. وهذه البنات النتيجة ديال الكيك ديالي، درت لها تزيين بسيط بغاتو بنتي. وخليته على هذا الشكل هذا، كتجي خفيفة وزوينه، تفرحوا بها وليداتكم، علاش لا. ونتلاقاو البنات ان شاء الله في شي فيديو جديد. الى اللقاء.